خسرت فلوسي وندمت والله. والله ماشي حنا، ماشي حنا، حنا الشركة ديال فيرونا ما كتسجليش فابور، ما كتسجليش فابور، التسجيل بالمجان، ما تعطينا لا ريال لا جوج. اجي يا مدام خودي الكود العضوية ديالك بالمجان، دخلي لل site ديالنا بالمجان، خودي المعلومات بالمجان، خودي التدريبات بالمجان. داكشي اللي كيخلصوه الناس في بلاصة اخرى حنا كنقدموه لك بالمجان. حنا الغرض ديالنا هو انك تثقي في الشركه، الغرض ديالنا هو انك تثقي في ال produit، الغرض ديالنا هو انك تكبري المشروع ديالك عندنا، تكبري المقاوله ديالك عندنا. شركة فيرونا مقاوله لاي مراة، هي مقاوله كاينه في كازا وكاينه في عده مدن مغربيه، وكيتفرعوا منها مقاولات ذاتيات اللي هما نتوما، هما حنا اللي دخلنا واحد النهار غير من موقع من مواقع التواصل الاجتماعي، واليوم حنا شركاء النجاح في شركة فيرونا الالمانية. ملي كنقول فيرونا الالمانية ما تسحب لكمش راه المدينة اللي كاينه في ايطاليا، لا، هاد الشركة سماوها ماليها فيرونا، يعني استنادا على واحد المصنع كان في المانيا سميتو فيرونا، فهاد المصنع هو اللي كانوا كيجيبوا منه les produits. الشركة ديال فيرونا هي تاسست سنة 2016 في المغرب، يعني دخلت سنة 2016، بداية 2016، يعني ما عندهاش حتى 8 سنين ولا 9 سنين ديال المدة في المغرب، واستطاعت انها تفتح 7 ديال المقرات يعني في غالب المدن المغربية الكبرى. فلهذا الشركة عندها الاساس ديالها، الشركة كاينه في المواقع وكاينه حتى في الواقع، ماشي شركة هرميه اللي كتدخل ما كنعرفوها منين جات وما كنعرفوش مولاها وما كنعرفوش المقر ديالها. هاد الشركة ديال فيرونا كنعرفوا مولاتها اللي هي مدام ابتسام مديح، كنعرفوا المقر ديالها فين كاين، كنعرفوا الفروع ديالها اللي كاينين في المدن. اما حنا فهما الشركاء، كيف سبق ليا وقلت لكم، شركاء في هاد الشركة هذه اللي كتشاركي فيها ب 0 درهم. السيدة دخلات لينا مشروع، السيدة دخلات براس مال، دخلات بفلوسها، وحنا داخلين غير بدراعنا. اذا اللي بغات تدخل معايا في هذا المشروع اللي كنبداوه ب 0 درهم، بدون شواهد مدرسيه، بلا ما تحتاجي المحيط ديالك، بلا ما تحتاجي المحيط ديالك، انا والاخوات اللي معايا غادي نوريوك كيفاش غادي تستقطبي ناس وكيفاش غادي تكوني الفريق ديالك مع البراني من مواقع التواصل الاجتماعي. اذا مرحبا بكم، وكانت معكم خديجة القنياري دائما من شركة فيرونا. هاد السيدة اللي قدامكم عندها ثلاثة ديال الوليدات، جالسة في داري وكنتخلص وكنربي وليداتي وكنراقبهم، ولكن راه واحد النهار دخلت من فرصة عمل، دخلت غير من واحد الجملة ثارت الانتباه ديالي، واليوم انا شريكه في هاد الشركة هذه، انا مقاوله في هاد الشركة، وانا ناجحة في هاد الشركة هذه. اذا اللي بغات تكون بحالي ولا احسن مني مرحبا بك، نتقاسم معك التجربة ديالي ونتقاسم معك الافكار ديالي كيفاش بديت. مرحبا واهلا وسهلا بكم.